ودابا غادي ندوزو لي زومونيم حتى هما في نفس لو كونتكست ديال هادشي اللي قريتو. انا راه حاولت ندير لكم بريزونطاسيون دونك بالهذا بالتمارين باش كتكون انت كتشرح وانت كتخرج احسن من وانت كتشرح وما كتبقاش ما عندكش شي حاجه شي فيزيبيليتي على هذا. وكما شفتوا البنات راه لي ليفر كاملين راه ما فيهمش شي حاجه اللي هذا اللي زعما محلله ولا كتعطيك دي زيكزامبل اللي غادي دوزو بهم الحوايج الاخرين. الوغ لو اي هادي و لو اي هادي هاد الاولى هادي كنسميوها conjonction ديال اش دو liaison une conjonction donc conjonction ديال اش de coordination يعني كتربط بين جوج ديال الحوايج بحال تنقولوا هنايا غنعطيكم اكزامبل او ميم طون. دونك سليمه سي دو زامي يعني سليمه اي سي دو زامي. دونك هنا كتعطينا المعنى ديال اوسي داكوغ ولا انسي. هذا donc et ces deux amis ont ramené une grosse bouée à la maison. يعني إلا جينا نحسبوها رياضيا سليمة زائد les deux amis donc يعني كتعطينا هادي زائد هادي. donc la conjonction à utiliser ou le mot à utiliser هو est. Et ces deux amis ont ramené une grosse bouée à la maison. Donc j'ai lancé une flèche sur le nez du docteur. Il n'est pas content. Donc هنا غنهضروا على ياش على le verbe être au présent de l'indicatif. دونك هنا لو دكتور هذا دونك كيما قلت لكم قبيله في سميتو ملي كنشوفوا il يعني راه متبوعه بان فيرب اللي هو لو اي. وهنايا جانسيست ان لي فيرب خصهم يتحفظوا عن ظهر قلب يعني ماشي غتحفظهم دمغيا ولكن كتحفظهم بالكتابه. يعني غنشدو ولدي وغنجلسو حدايا وغنقولو عافاك كتب ليا لو فيرب être au présent وانت بحال كتعرضو وانت كاتبو. دونك بوشخا امينه كور ايلتون. بوشخا ما غنقولوش اي امينه ب اي او اس تي ولكن غنقولو اي. علاش؟ حيتاش غنقولو هنايا مثلا في سميتو بوشخا بلس شكون بلس امينه. دونك اللي بغيت نوصل لكم هي ان هذيك الاي اللي هي او تي كتدل على هادي زائد هادي داكوغ. نقدروا نغومبلاسيوها باغ انسي ولا اوسي. دونك هادو بجوج عندهم المعنى ديال الزياده يعني كنشدو هذا زائد هذا باش كندوزو لاكسيون. الوغ بوشخا اي امينه كور ا هيلتون. Mourad va à une soirée déguisée. Son costume de grenouille est vert. Le costume, comment il est? Il est vert. Donc, il est. Donc, had son costume de grenouille. غادي نقدروا نسبقوها نقدروا نديروا ليه نحيدوه ونغومبلاسيوه باغ il ودونك غادي تمشي معاه او اس تي. il est vert. Ismaïl est parti. Ismaïl est parti. Donc هنايا كنهضروا على parti اللي هو le participe présent ديال le verbe partir. وهنايا certainement غادي تمشي معاه ل a وما يمكنش غنقولوا
اسماعيل اي بارتي حيتاش ما كاينش شي سوجي واحد اخر ولا شي اسم ديال شي انسان او حيوان هذا. مثلا ما نقولوش اسماعيل اي سون شيان ولا اسماعيل اي امين هذا، غنقولوا اسماعيل اي بارتي وهنايا هذا راه غيكون اوكسيليير اتر. دونك هادشي هذا غنرجعوا ليه بالتفاصيل من بعد. دونك هاد لوكسيليير علاش كيمشي مع لو بارتيسيب بريزون انا غنقول لكم علاش من بعد، ولكن هاد لو طون هذا راه تيتسمى لو باسي كومبوزي. دونك توت ما فامي réunie. هنايا راه سي ان بارتيسيب بريزون و توت ما فامي مالها اي réunie. دونك توت ما فامي كتبريزونتي ان سوجي في لا فراز وخصو لو سوجي خصو ضروري فيرب يكون تابعو. دونك لو سوجي اللي هو الاسم غيكون متبوع بفيرب. mon père, ma mère, ma petite sœur et moi. Donc et اللي هي زيادة. بحال نقولو mon père, ma mère, ma petite sœur et moi. يعني وأنا ولا ainsi que moi. D'accord? Donc le bébé a retiré sa couche. Le bébé حيد la couche ديالو. Il est tout nu. راه هو كله عريان. Donc il est مسبوقة بان sujet اللي هو il. Donc هنايا le est automatiquement كنهضروا على le troisième personne du singulier. Le chapeau de mon père trop grand pour moi. Donc le chapeau de mon père هو الطربوش ديال با. Donc اللي هو بمثابة sujet. ونقدروا نغومبلاصيوه مثلا بهذا بلو برونون il. حنا غنقول انا نوريكم il. ونقدروا نقول لكم اسمحوا لي غنحيد هذا دونك il est est trop grand pour moi. Donc هنايا le verbe être راه هو la troisième personne du singulier. Ces fleurs sont toutes de couleur rouge, jaune et rouge, jaune, des oranges et des mauves. Et هي خصها تكون اوتي. علاش؟ حيت كنهضروا على ما كنهضروش على ان سوجي ولكن كنهضروا على لو نومبر دي كولور. عندنا الاحمر، الخضر، الليموني او الموف. دونك هذيك او الموف حنا كتعني لينا زايد عليها الموف. وهادونك هادي لو او تي راه هي راه الانديك هذاك لو موف. وهادشي اللي كاين بور لو مومون. الا بان عندكم شي سؤال البنات ا تو مومون تقدروا تقولوا لي شنو كاين. كنشكركم بزاف. الله يخليكم.